السلام عليكم. حلقة اليوم موجهة للبنات فقط، مثل ما لاحظتم من العنوان. بدي فرجيكي سيدتي أو أنستي كيف ممكن تصنعي بنفسك طلاء أظافر بتحددي لونه بدقة على ذوقك بشكل يتلائم مع لون بشرتك أو ثيابك. الطريقة سهلة جدا أكثر ما بتتصوري، لدرجة ممكن هلأ تقومي فورا بعد مشاهدة الحلقة تصنعي طلاء أظافر مشخص حسب احتياجاتك. بيلزمك كقاعدة طلاء أظافر شفاف مثل هيدا، ومساحيق تبرج متعددة الألوان مثل هيدي اشتريتها خصيصا لإعداد هالحلقة. بس حتى لو كان عندك مساحيق تبرج قديمة ومنتهية الصلاحية مش مشكلة أبدا، فيك تستغليها لصنع طلاء أظافر. بتبلشي باستخراج لون من اختيارك، بتوضعيه بكيس مثل هيدا وبتدقيه بواسطة شاكوش أو مدقة حتى يصير دقيق ناعم جدا خالي من التكتلات. بعدين بتفضيه بوعاء صغير لاستخدام واحد. عندي لونين اخترتهم، الليلكي والبنفسجي، وخلطتهم. بالنسبة للكمية حسب ما بتحبي، إذا بدك تكثفي اللون بتكتري، إذا بدك إياه خفيف بتخففي. وبتستحدثي قمع كمان لاستخدام واحد وبتوضعيه جانبا. عملت له ثقب من هون، هذا صنعته بورق الزبدة. ليش؟ لأنه بيتحمل رطوبة، ما بيمتص رطوبة، وبيناسب لهالنوع من المواد. بتسكبي طلاء الأظافر الشفاف فوق مسحوق التبرج، يفضل تكوني بمكان مهوي. يفضل كمان وضع كيس نايلون أو أي شيء يحمي الطاولة من قطرات المواد. إذا بتخلطي جيدا. وبترجعيه للقنينة بواسطة القمع. مثل ما شايفة قمع كتير فعال، كان لازم شوي وسعه أكتر بس مشيلي الحال. برجع الغطا وهيك بصير عندك طلاء أظافر مشخص جاهز للاستخدام. فيكي كمان تعطي تأثيرات خاصة لطلاء الأظافر، بتضيفي لمسحوق التبرج بودرة تبرج براقة. عندي هون قطعة مسحوق تبرج صفرة، بدي اضيف لها طلاء الأظافر الشفاف وبودرة تبرج ذهبية براقة حتى أعطي لون معدني لامع. مثل ما شايفين هالبودرة بتعطي بريق جميل جدا، بريق ذهبي. بدي اضيف منها للخلطة. فيكم تستخدموا الألوان التانية حسب اللون اللي مختارينه. أنا لأني اخترت الأصفر أكتر شي بيلائمه الذهبي. إذا فرغ محتوى طلاء الأظافر الشفاف. مثل ما عملت من شوي. وبخلط جيدا. دايما لازم يكون المكان مهوي، وإذا كان في أطفال خاصة رضع أبدا ما تعملوا هالاختبار بوجودهم، لأنه رواياهم حساسة وتنفسهم بيتأثر. لازم تنتبهوا لهالأمور. مثل ما شايفين خلطة رهيبة، لون مبهر. خلطة فعلا رائعة. هلأ بدي رجعها لحنجور طلاء الأظافر، بعدين برجع لكم بفترة تجربة الخلطات اللي صنعتها. ما يذهب خيالكم لبعيد أبدا، أكيد ما رح جرب هالألوان على أظافري، رح جربها على أخشاب. عندي عدة ألوان مبهرة صنعتها بخلط درجات متعددة من مساحيق التبرج، وبدي اختبرها حتى فرجيكم جودتها وجمالها. بلش باللون الأحمر. يستحسن دايما تخضوا طلاء الأظافر حتى تتوزع المواد بشكل جيد. حطيت له مساحيق براقة. مثل ما شايفين اللون رائع جدا. بجرب الأزرق. ألوان جميلة ومشخصة، فيك تكثفي اللون بفعل عدة طبقات. كفي مع الأخضر. والأصفر. أكيد ألوان غريبة شوي بس تفرجيكم كيف ممكن تعملوا فعلا ألوان مشخصة حسب الملابس. في ألوان ما بالضرورة تعطي لون فاقع، بس بتعطي بريق ولمعة للأصابع مع لون خفيف مثل هيدا مثلا عطى لون ذهبي. إذا كنت لابسة فستان أسود بسهرة وحطيتي منها الطلاء بيطلع شي ملفت. وأخيرا اللون البنفسجي. مثل ما شايفين نتيجة رائعة. هالطريقة مفيدة مش بس لتشخيص الألوان، بل بتوفر عليك، فبدلا من رمي مساحيق تبرج المنتهية الصلاحية بتوظفيها مجددا لغرض نافع. بتمنى هالحلقة تكون نالت إعجابك. للمزيد من حلقاتي اضغطوا الرابط أدناه أو فتشوا في اليوتيوب تحت إيهاب بلانت كلمة وحدة، وما تنسوا الاشتراك وال share والانضمام لفريق الرسمي على فيسبوك. إلى اللقاء.